السلام عليكم إخواني أخواتي العزيزات. هنالك نشرة إخبارية عاجلة جدا، بحيث أن كوفيد 19 ولا منتشر بواحد الطريقة رهيبة جدا من بعد العيد الفطر، حيث الناس ولاو كيخرجوا ولا اختلاط كبير جدا. المرجو أخذ الحيطة والحذر، حيت هادشي ما معاش اللعب. Une vague جات، وانا نخلي لكم في هاد التصويره هادي اللي غتشوفوا دابا une capture d'écran من le site Site Info. قال لك nouvelle vague Covid. واش المغاربة زعما خايفين ولا خاصهم يخافوا ولا خاصهم ياخذوا الحذر؟ يعني اخواني اخواتي اللي عنده شي وليدات، عنده شي والدين مرض، يرد البال. اللي كان هو مريض ولا عيان شوية يرد البال، حيت ولات une vague واحدة اخرى. لذا الحيطة والحذر، المزيد من الحيطة والحذر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واللي وصلتوا لنا ما تنسوش واحد like و subscribe فضلا وليس امرا.